جالتو جيا اللهم صل على محمد يعني ارجمان الله تي فهدوا بخارا ما بربادو ور امانه في اما اللي دبرتوتا امنتهن دافو ارارا ما خبر بادو تهبري شوفا قويا جمع خيست دعائي خلطه استغفار إساني برباد رب الرديف مغافة جيا بزرتو ديسي سند غرتي لافاتهين ديسي بري يچا سند لافاتهين وفجي هايا حديث بزرتو قبا مختصر زوائد سا خيست خالد بن يوسف الرغتما السمتي خنجاني فيه عباس الراوفي يوسف بن خالد حدثنا جعفر بن سعد ابن سمرة عن خبيب بن سليمان عباس سليمان بن سمرة عن سمرة أن رسول الله كان يستغفر جاء حديثه وفيه وفقت مؤمنات مؤمنتي أمس والمسلمين والمسلمات في الله جيرت الطفه كان يستغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات جاء كسف دي كل مرة قال بزار لا نعلمه عن النبي إلا بهذا الإسناد سند خنا ملي رسول الله رفوسا بيني وهذا إسناد ضعيف جدا سننسى كلا فرجي بل هو تم إلى الودي أقرب جي كم قرأ موضوع أمتي لهاتا هدينه قما موضوع ما خجيب رسول الله خامو رتي لهاتا جي قما فيا توليزي قرأ سجي لهاتا جي قما لافنا ما لجنان لأنه حديث مسلسل بالضعفاء والمجاهيل سلسلان سا سنسلان نساء نمل الله فاق وفران دي مجي حدثنان سا نمم ماس مجهول وفران حدثنان سا كسي دي مجي سنسلان نساء خل خلاص سنسلات نما جبا ودنتين شنشلات نملا فران دي مجي فخالد بن يوسف فكين يقول نقام خالد بن يوسف السمتي خجان كن ضعيف جدا ووالده أبان سا يوسف بن وتم خالد خجانس ضعيف هي إنما هو أبان سا بل متهم بالودي والكذب أبان سا برة مجرى موضوع ما في خجبان هايا جعفر بن سعدو جزم ابن حزم قلت بأنه مجهول أبا ابن حزم أبا محلى خجانس ابن حزم قلت هدوغا وهو واتوق الله حالا واتوق جاني متشدد جانغارو ظاهري وتقرر وذكره ابن حبان أتم ابن حبان في السقاط خنا دو مسات الماس ابن حبان سقاط خيس دبتون طبي مسات إرهدو ذكره ابن حبان في السقاط وثق ابن حبان وجمس وقال حافظ في التقريب وقت حافظ يا تقريب خيط ليس بالقوي قال تشويه وخبيب بن سليمان أماس خبيب بن سليمان خجاموس مجهول كما قال ابن حزم ودب مداتكم وقال أتم عبد الحق ليس بقوي جيد ليس بقوي جتو في ليس بالقوي اللي ولا بدي جنغا ورهيراتي وقال الذهبي لا يعرف وقد ضعف قال له لا في مجرى لا فارا حجانته وسليمان بن سمر ما قال عنه الحافظ ابو الحسن القطان كان جاء لا تعرفه لا تعرف له حال مسكون لسان بكم وقال الحافظ بن حافظ في التقريب مقبول جدا ايه في المتابعات قاف متابعه كته انه يا وسلاك متابعه غير خنافو فالحديث ضعيف جدا حديثني أكال لا فادا خنافو كل جمعة رسولنا خرطوني جمعون سبنة دعاء خرطت مولور خانق بدو ديخ حديث رجع على مشروعية الدعاء في خطبة الجمعة وذهب تم فريق من أهل العلم وتم إلى أن الدعاء في الخطبة واجبة والرجاء يجري دعاء خطبة خيسة واجبة ولم يذكروا تم أن هؤلاء دليلا على الوجوب واجب ورجع أدلان في النجماس واجب مرة تكلت الرجال ده إسناء جهونس حواجب جاني ملء تاكا القول ثاني أن الدعاء مستحب وليس بواجب دعاء جالتهم تملا دركما فنيا أو فنيا كركوري مت خطبة قوته دعاء يتكبودن ديسا وهذا قول في مذهب الشافعية مذهب الشافعية وبه قال فقهاء الحنابلة فقهاء حنابليون اللي كان جان واستدلوا بحديث الباب قالوا لأنه فعل النبي والفعل يدل على الاستحباب في مثل ذلك لا على الوجوب رسول الله قد خرطيتون ودوفياته ني خرطيت من حتى عن جن الناس ولكن تقدم قسم وجه أن الحديث ضعيف جدا ولولا الاستدلال بحديث يتم عمارة رؤيبا حديث أمراء
المروبة أنه رأى بشر بن مروان تكون يركج وينه بشر بن مروان على المنبر رافع يديه حركة الفولاء بشر فقال قبها الله هاي أكدت الفلاني آها ومرا مروباته بشرك ومرا مروبانا بشرك بشر المروان حركة الفود إمام أبي بشر كنم حركة الفولاء قدام من تنا كان يقول يلا الدعوة قرصا ها أكنا جاء ترى أكنا جاء غازدنيا करते غازدنيا بركنا होता أكنا غازدنيا हाथ كنا يقول था أكنا جاء قفة بنام دعوة قرقون كنا ما جاء الله هو كنا جاء أكنا ها إسحاق كنا قرأت وركيتي أبه الله هاتين اليدين جد حركة ربي هات كيسو ربي هافوك سيسو جركا حركة إمام تجاهنا خمين برا قباكتي ويتي فتوان ربي هاسال بيسو جيكم هاي ودو بيدا ديكم ربي هاسال بيسو لقد رأيت رسول الله ها عمر جابر ما لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يزيد على أن يقول بيده هكذا وأشار بإصبعه المسبحة إن قال الله تعالى وجل ها حركوا بقوم خنا فكنا قول ماله إشارات كتوم ربي خنا فكنا قول ماله ودلا خنا نكنا قول تانو رسولين جاهنا وبسا مشبهة تجانسن وفي رواية دامت رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يخطب إذا دعا يقول هكذا ورفع سبابة وحدها تنقف الفور رسول الله أكنا قول تانو يقوم تكتشف هنا وذكر بهقي وتم هذا الحديث كتب في سننه وبوب عليه باب ما يستدل به يتم على أن يدعو في خطبته ثم ذكر حديث سالم بن سعد قال ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم شاهر يديه حركة حباس قط على منبره حركة الباس ولا على غيره هاي منبره في بكبرات اللمس ولكن رأيته يقول هكذا وأشار بالسبابة خلق فانا خيخي وعقده الوسطى والإبهام هديكت ودعية ضعيف كوني سماس ثم قال يتم والقصد من الحديثين إثبات الدعاء في الخطبة دعاء ثبتيسو ثم في يتم السنة ألا يرفع يديه في حال الدعاء في الخطبة هركا ونكنا وقوتو هنجرو وقتصر على يشير بإصبعه رقبابته برباج سايجو فالدعاء في الخطبة قتل الإسلام والمسلمين أمر مشروع كن تأسيا بالنبي صلى الله عليه وسلم وإن لم يرد في السنة بيان وإن لم يرد يرفو الله بعد حديث غيثة بياني ما كان يدعو به واني رسول التنكرة تخانا خانا دعاء التنكرة تخانا اللي جامعه يرفو بعد خون قادم لا فإن نبيه كل الله فوانت واني رسول التنكرة دعاء على تسون تنا جامع اللي يرفو بعد نجرى فيكفي ثبوت الأصل أصل دبي له يرتي أصل دعاء خلطودا وكذا الدعاء بنصرة المجاهدين فرد فجري ربنا كمجاهدنا السر في سبيل الله ورجع هذا يروحون غندا غرتي دعوا قدو خان جهاد جرام المس وكذا الدعاء والتالي أئمة المسلمين خلطهم برباجي ساراجي إمام مسلمات في وولاة أمورهم ورأنغو إسلام موح خان الدعاء خلطهم برباجي سماجي وولاة أمورنا جنسنك وولاة أمورنا ها أوت أنينا خجنة كذا خلطن سن ها سنفذ ده ما تو ايوه وريما واحد يدوا فجار لكي قولوا نيا فافزوا ما بيا دابر خاصة جتني تكا في أوطاننا حاجة خاصة وسائر بلاد المسلمين إذن خلاص عمر باجي سمار نخر التاج أجره ولاة مراتب بالصلاة والإعانة غرغاريتو على الحق والقيام غتي بالأدل حق عبته يا رب أمتا أنقوم ويتحر التاج مشروع كن أيضا كن خلاص ولا مراجع وإذا دعا الخطيب على المنبر فإن السامع يؤمن سرا لا جهرا يرى إمامني منبر قبا دعاء كست شاغو يا جماعة شاغو رسن نمني مأموماتيس سوتا سري دان آمين جادر ريباسي آمين جويا انتو وأما الدعاء في الخطبة على سبيل التخصيص يتيك تخصيص الخلفاء الراشدين
أو غيرهم فهذا لا أصل له جي خصصته دعاء خيرت خطبة على سبيل التخصيص كخطبة يتم الخلفاء كتخصيص الخلفاء الراشدين خصصته اللهم أتم أنت أبي بكر وعمر مار خجان كان خنا مواصلين قرر كم سيستما وانكم بهجان دران شيعات وقتها هي أبا بكر تيفي عمر في جرا خنا قرتي جرا خافر جامي فالله سنيت مات جرا خان أكاسي كرتا فيجي ولا دليل عليهم دليل أنقر بل نص جمع من علم اتقى الشاطبين فان ومن قبله وتم العز وعيا ومن قبله عز بن عبد السلام فان وغيرهما على أنه بدعة جنما أشتا أبا بكر عمر في عشرة المبشرة بالجنة خيان تقنجلو خصصت عشرة المبشرة وفاقرتهم بل خطبة خزن جرا أما نفذن اللي ملي ورى فزن جرا ورى فزن وفاقابو أنا نخونون دي مثلا كبتان إمام أنا نخونون مسجلات نحن خواء وقوت شكرا خبير ما وانبراتير أنا مني هنا فزن كام وقتا كإمام مار كاكبو هدو بربادو سمس طبيعة خيات إمام مار मैं वर फसदा फिदा खाबो तू क्या लेसन आता फानु राचोफा मैं कब गया ना मैं बोला मैं कहीं मामा ला लगा सोता है क्या इलाज दो हाई बाबा था डूब जाए है क्या لا لما عشرة المبشرة بالجنة أبي بكر وعمر خيان تقنجرو خاصة أزواج رسول الله فاجأ نماس عائشة الزهرة خديجة الكبرى خيان تقنجرار أكت خاصي قوتي صحابة قلت خلفاء أربعة قفا خنما خيستو خلفاء أربعة خلفاء الراشدين في نموت خان هنگتك غيزة فهذا لا أصل له ولا دليل عليه بل نص جمع من أهل العلم كالشاطبين فان ومن قبله العز بن سلام فانجي وغيرهما على أنه بدعة جد يبر إذ لم يكن ذلك شأن السلف بوخر بل يدعو للمسلمين عامة وري سلفا مسلم توتا هندا كوالي قلا كراتني ملي خيست خاصة الجانية هو أنباسني خاصة جت نما عشرة المبشرة وفخاصي وهذا أنه أفتو فنجرو مسلم هم داخلته قبضة انتهى آمنين بكساني جبام ترى أول فوتي آمين جتهم إفكاس التنمني جتاجو إفكاس جانجي تجون وغيس الني جتاجو واني آمين جتهم جتو آمنين بكساني جبام تور إيغان آمين جبين آميني وداجا جبين يتوك كجيسو وانتا توكم إمام أجي قبا دعاء خلط جلا آمين واني جاني من جل الدباسة جغرين يو الدباسة خطبة خينيا فتن جي دعاء خلط تيغلي خطبة فتن جرا وانا كنا خلط وديبنا جي إمام تجي الدباسة دبي براتي يو سنتو باتي ولد دابي انتهى تجي ولد دامنا خطبة على قامتي يبر يو أياني مري خطبة اللي فتن جرا روبا خرناتي يا رب نروب سوجي أبو زينان لكن أموجة كانت دبيت تنفيذة تنريف سنجوسان لكن إن كان في المكان رافدة يو رافدان صلاة سلفي مسلمات الخيس أس رافديون نانجتك غيرين تكجرات فالدعاء للخلفاء الراشدين أمر حسن جيكم قطع ثانيتي لإغادة رافدة أرسولاف وبيان اعتقاد تم الفرقة الناجية فرقة الناجية أنا كانت تيفا باسولاف نحو تم صحابة آية خنا ناجية نحو صحابة رسول الله وهو الترحم عليهم والتردي عنهم والله تعالى أعلمي خنافو قافا كست رافدان نانو خنا جراته رافدا متى خيسة دهوداف
رافدا غرا غبوراف كافر وانت هذا كافر ابر ليغيظ بهم الكفار ني ارتدجو ارسو داف غافا سنما قبو خلفاء الاربعه تو غافا تغلق بتجو ابو بكر وعمر يتدو آية صلوات هم ياو ها حواسني كيس الجو كان dari mampu dia dari mampu سنة عمي الأمي رغم أنف رجل من ذكرت عندهم سنة رغم أن سنغرتك خيروساني متى خيروساني سن أكن دبني أنستو جرامي خنا دلان إنسان كيسا بافت وان تبيرو خنا يروان كنغرتك مكان مخصوص زمان مخصوص أمس مكان إسا مخصوصي بكسنا تمين برو باي ماما جرو غرتك إسا غرس صلاة النبي وإنه بوسي هم بوفتو أتنو مجلفتاجو إفكايسا نيّانا كم دعاء ينها إفكايسا نيّتا ملي ألفوتي جوون قبدو عاملس جوون قبدو قرآن اللي بل قرآن وقرآن قبدو يرى معنا من برا جوسن تيسي قرآن قرآن تيسي برا خبير أسلا قرآن رواني جواني يرتي قرآن هو كسيو قرآن تسيرين جيتو سنجنها يوم كسان إمام أقول سجل قرآن أنغرتي مراجعة قرآن تيسور أتما تاتي برا جيتو سنجن مراجعة قرآن تيتو إبادة مثلا سلا إبادة بر انتهت مراجعة نقول سني واسريتي متين هايا ما يت خلي الله في داريه هون تنقره لا بتوري ولا ما قبلته لا في زيركم ها إيه إحنا دربنا حديث ضعيف جدا جناني من حديثه والحديث ضعيف جدا جادين صدركا موضوع أمة تشري هاتا نبره النير معنى نويا النماس معنى نويا كل جمعة تنصري دامتين كل جمعة جتوت كل جمعة جتو أمس وخاصة دعاء تخصيصا سنيسو بداية جنان أمس خلاص ما يتشكت تمام زين من استغفار بدور كمان كابو دعاء فاتحة تاو خلاتون دور كمان كابو دور كرو لفظي خنا كل جمعة جنة أكتي خلاته وني جام خون مثلا أكخانة تي خلاته وني جام خون حديثني لا فوان تي رسول الله أكخانة خلاته وني جامو بفخنا نسبة نجي أكاسات تي خلاته كيفية أكما فيت التوني خلاته مشروع تهودا وان برباجوني خلاته أمو كل جمعة تغيدوني سنتو كل جمعة يجوني سنتو أمس وان تك تخصيص غوته خيسا كا صحابوتا أكا خلفاء سنتي كيدي ونو أفتو إنجرو يجو هنگس مرا قبل مانا سام مودي سنو جباتا خلان نو جرا إنان هايا وعن جابر بن سمرة رضي الله عنه آية جابر الرأي رب الرأي جارته جي أن النبي اللهم صل على محمد ارجمان الله تين تيدوبا تيغا خطبة خيستي خقرا تيدوبا آياتوتا قرآن الراتي نما غرتيغاني قرصا نما يادتشي سابرية أبي داود تو أدي سجيا وأصله قبوي وأصله في مسلم جا كم كي قبو غيزو ايه كجامي خيان قبو جاني أرارسو نسخان قليل قبضون سي وأصله هندي نديس خنا في مسلم جا والخبير قارن فدرج أبو داود في أبواب الجمعة كتاب باب الرجل يتم يخطبه على كتاب قوسي قوسي رتي جاء كتاب أمان تنا أكا إمام من دورتي سن ديغانا رتي قوسي رتي أولى رتي كتاني كسي قرسوسا أكا جاء بابا فتي جاء كما لا قوسي من طريق أبي الحواس سنة سماغا جابر سمرة قال كانت صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم قصدا وخطبته قصدا يقرأ آيات من القرآن
يذكر الناس وفي بعض نسخ البلوغ يذكر الناس بدون واو وهذا إسناد صحيح. سماك بن وتيم حرب ثقة لكن تكلم فيه علي بن المديني ويعقوب بن وتيم سفيان وغيرهما في روايته عن كلمة قال وقال ابن مبارك نجي أما سماك ضعيف في الحديث يعني. سماك نمني جاء ملاف على جي. وقال أبو طالب أنا أحمد مضطرب الحديث جيد. وقال يعقوب بن شيبة قلت لابن مديني النينجا رواية سماك ذكر مرة أكمي جنان فقال مضطربة عن جيجي. وقال يعقوب بن سفيان وروايته وتركرمة خاصة مضطربة وهو تم في غير عكرمة صالح قافة سنة ساعة إكرمة الراميسية خلال برات فده صالح يجي وليس من المتشبثين جيجبر ومن سمع منه قديما متثبتين سنون وليس من المتثبتين نما سباتك أبو متيين ومن سمع منه قديما نمي درت الرقرة درسان قلما قافة درة مثل شوبان فان وسفيان فان فحديث عنه صحيح مستقيم ورقافة شيني دردرة الرقرة حديث ثاني مستقيم يجي كنمان قافة شيني دردرة سنجيشو ها يا ابو والذي قاله الواق انما نرى انه في من سمع منه آية بآخرة وقال دارقطني سماك بن حرب إذا حدث عنه وتم أنتنا شعبة والصوري وأبو العصفان فأحاديث عنه سليمة حديث نساء درسوتا قافة دراسة راقو خانتاو تاتي سنني ورى قافة دراسة فاشوبا فتيو قاله سليمة نقايا وما كان عن شريك بن عبد الله يتم وحفص ابن جميعي ونذائر وتفى في بعدها نكارة ورى قافة بودات شريك بن عبد الله حفصي وابن جميعي ايوه نذائر ثاني ففي بعدها نكارة قرين ثاني منكر قباجي ورغافا بودخنا راوفته نكارم ما قبا منكرم ما قبني ورغافا درامو نغايا درسان شيخا غنا ماندا قبته ورغافا دراسه نغا جيكم ها غافا كنا حديث قرقو قبا چونار خيسما جا حديث انا وهذا الحديث ليس من رواياته عن كلمة وإنما هو عن الصحابي الجليل جابر بن سمرة ما تدينون جابر بن سمرة الراهي كلمة راودون تين جيجي واصل هذا الحديث قالوا مو وكان حاجة إنه هدينه تقامل لا أصل سا في مسلم جلال وندسا مسلم كيس جرتي بهذا الإسناد أن جابر بن سمرة قال كانت للنبي خطبتان خطبة لما الرسول يجلس بينهما يقرأ القرآن ويذكر ويتم الناس وفي رواية أيضا من طريق أبي الأحوص عن سماك بن وتين حرب جابر قال كنت أصلي مع النبي فكانت صلاته قصدا وخطبته قصدا لك الدول يجو وتقدم هذا الحديث في باب استهباب تقصير الخطبة حيث كتير جراسنجي أكد في جرا مسلم كيست خرا حنان خطبة لما جاء ترتيب سا أوفه خطبان ساق أسدي سلاني ساق أسدي حجوسا قبام سون خطبان جارة ما يتكو غزتي دبري جرا جادين نكون أسا هندين سا مسلم كيس جرا جاجرا خيخون كجران باو بيجو ورما كان يجون هدي نكون جباتا وسا غرسي سيجو خيسنا ما جاك دارني ها أقاسيني ها أكني دراني تتوكاس بيغي درسان حديث شيء كان راوري أوف ورتيغا غافا درا خراقره نغيا خبودر راقره امو ركو قباجي توكا سانغا سمار خغافا درا راقره ويارا خغافا درا خنودي رو غافا درا راقره يال حديث كانان سني في دي ثاني غيزن نمو كتابة الدور كان قبول سوا كتابة خشية جوجل كيسا هو تبيانو خطيبيانو كيسا خد جيرو خطيبيان لارو تو كومبان جيرو سيارة توقع دوران قمنا تبيان جاو لار
Shigogol keessatti namni sun akkasuma fakkaata. Ada mataa qabatee jiruusa? Akkasimi? Saayinsii kutee? Har'a saayinsii kutee? Kami keekun? Keekun kami? Keekun oo kami? Albaanii? Semini? Tagrira isaasan? Tagrira isaati? Maal jeen? Haa akkasii? Kitaaba haaraa nuti as baasee jennee dhufa? Albaanii hogguu jiru? Dhiiroo kamii irwaa immoo dhiiroo jeetiin? Waan qabu namni beeku waan qabu darbate homaa ni dhaamti. Namni waan qabu darbate araarsu. Waan asii waan qabu darbate hima. Maal jaa keeku sana xiqqaan qabdu kun jalarra. Hanga asii sanni qaba? Akkas jala fuudhe jechuudha. Haree buusanii baa hamatiin isaan qabne sani barbaadee maas baasee kan waasluhu idaa rakkatu jira inni. Ni qabnaa nuti taqriira irraa qabna jeeboo. Sheekota akhillaati hoo? Kam qabanni? Matni dhageetis? Taate hadiisni gartee hujjaadhaa asliin isaa muslim keessa jira hujjatu jennaan. Hadiisni gartee gaammaan tana qaraatiin quraanaa ni qaraamtii. Khutbaa keessatti waajiba musaabbi jechuu irratti khilaafaa kutee jira bima dura. Qaraatiin quraanaa keessa ni buutu buutu waan jiru san irratti waa ni buuti keessa. Qaafiihu kulli jumaa keessatti san gartee gaa jumaa galillee yoo keessaa dhiifne saabtittiin san biddeen achii gootiimi. Qaafii yeroo hunda qarame jechuun quraanni ni qarame jechuu kannaar. Kuni gaama قال دليل على مشروعية قراءة آيات من القرآن في خطبة الجمعة وهل هذا واجب أو مستحب تقدم الخلاف في ذلك واجب مواد القرآن قرأوا واجبا متوانجو سن خلاف نختجر وترجيح الاستحباب الليل واجب ما انقبو استحباب ما دا شافيان فان واجبا آيات غتي خطبة خيسة تقو أو آيات كلها تخيس بوسو واجبا خجان خطبان ke sirri miti raje gab to kabban ke rabbi ramata ko asitte ogun gorso ayata qur'ana khaysti qarane mali abbi enan khutban khaysa ayani qur'ana jiratun sharti danani khaysa fun ko wajiban anje ora kasi dibe khaysa wajibe su sangari er sering goreng aja enggak boh. Serang jadi sega. Tiada kasih tuan ni jen. Mau tu beach ala lama kharaknya kan irti kam. Watarjihul istibabi. Raji ni tu beda. Khutbah khaisa ayat Quran jiratun dirkama funya Quran tain istibab. Sebersih sa. Ini khutan senis. Deh sambil nama aku mau gujira, iya. Amma istibabu magari gawo, dapat sini mi, punya orang jenua. Nama punya orang juga karya wani jenani. Jenu gak maja basati, majatan, Yo le lalte difta. Wajibah punya uriyo sinjemma. Ini Qur'ana khaysatti wajibah punya uriyo dibta khutbah ke sirri mito sinjo. Khabiri ni. Khabira firar or kita hawa. Raja ka bata. Raja devna khabira. Masalan करते खिलाफ khaysa awliyat ka banaitan. Al fiqhul أولويات واجب صدق خلنا نقول سنة اللي يجينو خلنا الفقه أولويات فقه خيسا هو
فتوى وهي تقول سنتس أولويات خيسات على أهم خيسات فرد راجع خيسات فرد أما سورة خانة فرسوا خلول الواجبة مثل لولين جتان أواتي أفردوا كما زابا خيستي وخلاص نجراتس قروم مولولين جتان هنتهو يتيا فرستما ونام تو فكنيا أبو كنا وغرو باتي أتي واتا كسرين جرتو سنجكم أتيا تو خيست هنگن ما شدو بيها سار هنتهو هركا وقو سمي الله لمن حمده وقو جان هركا قبوسو قبدا أسر رخاتون هنجروا سنجي هلولين جتان مسألة خلافاتي راجعتين هو سمي الله لمن حمده قالت أسر رخاتون راجعوا أدلة فيها تتبربات خناف يولو هلولين جتان مسألة خلافية هذا أولويات خيزافور أننا ترجعت ترجعت ما سوتلال سوت يتان أما سوجي لول تقول دف قوت ماله ما سوجي لول لا غندا دبين غندا خيزا وقف جاته كم وما دي قوت كاي كم مسألة غير مرة دابده هنتا هو سوبن سبتي رته كاي هنتا هو يتم بكنيا حرام جت نياتا ودابو بيتم نما سري رامو ودابو بيتم غندا خيزا ديمته فور حرام حرام يته غيا سبتي راسدي سوغس مسألة كسيمتي مسألة بكسل لا ليتا البين ليه كسي دبينا مو كسيمتي حديثي رتيغا خموبي غريجرا ميسوتا شيخ سودا تا لولونغا بنمني لولونغا بوچ مساوا سنة تكا وان غرتي اني تكا لولونغا سننا فاي لولونغا تو هوا واجب ني برات واني غور سمبر ادو ابي خنامني غاتي غندي شركينو غندرا سيرينو غندرا سيرت خسيري داو تكانغور سينيو سانغور سرما لوليو دبين سني متي ما اولوياتا وان اهم غورسينا خواق فتان غندا خلام كانسر ابوتا غرغل تجيرو خواق فتان ابوتا غرغل تي ابوتا ودما اوف امانتا عربا يكسو دي مون اب مغدا دران صلاه فاتي دي بسني بولا ترب قطني ibiddatti qabsiisanii fincaan hin dhaamsa hajaniin amma kasi jiraneer mana murtii aadaa amma jiran ni kakattaa beek boolla torba qoti fincaan buqqe fincaan hin dhaamsii jan dhiira ta'uu dhalaa ta'us akkatti rabbina haa dhaamsu ija tiyya haa dhaamsu hortoo tiyya haa dhaamsu buqqee duudaa qabadhu rabbi haa naa duuchu ilmaan kiyya haa duuchu kan facaafadhe naan margin हमारे नाम बिकलिन फितना अद्दा दे खादुब्बिन तनजीर तो खाते उबकना को उम्मा हरामी होते हो खुलवा सुना नहीं जो सुना मा सुना ना खनाफू कुरान नहीं करते गा खुतबा खैसन नहीं करामा नहीं करामा वाजिबा में थी मसाला तरजीह का बनना व तरजीह इस्तिहबाब ये لأن الأحاديث الواردة في ذلك من قبيل يتم الفعل المجردة قرآن رسول كل مرة أقاف قرأ حديث فكان يوفرته سمين قبيل الفعل المجردة فعل مجرد رسول أقاف قرأ قرآن قرآن تقول لن لسنا أجي جنكدين في لسات استباب ما خدت أكنا يجو ومثل ذلك فكاتا كنا لا يدل على الوجوب جيكا ونكنا هو واجب ما ننقر سيسوجي قال الرابع كمني هذه دليل على أنه وتم ينبغي أن يكون وتم قصد الخطيب وعد الناس وتذكيرهم خنا الله لك الدولة ديمو قبانا مغر صوفي هذا الكيس وذلك بتعليم قواعد الدين برسيسو وذكر يتم الجنة والنار وإذا ترغيبها في ترهيبها خنا قرسو والأمر بتقوى الله تأججو وبيان مواقع يتم من غضبه الناس بوتا دلنسو سامة سكرتما وأسباب يترداه وان دلن ربي في دفرها غايتان أسباب رداسة قد وما في اليوم الآخر من الحساب والجزاء قرستجب ويا آخرة فهذا هو الذي ينفع الناس ويصلح حالهم وقد تقدم الكلام على ذلك والله تعالى أعلم. وعن طارق بن شهاب طارق المشهاب الراهجي اللهم صل على محمد يعني ارجمان اللاتين قال جدوب جمعان قرتي حق أجيان
واجب يجون ارتقا فنيا أرفنيا قل قرج فمسلما رتجيا جمع خيس جمع صلاة جمع نما هدو عن صلاة فنيا أري فنيا قل قرجيا نما فرتات ملي ارتقا هندر رت واجبا جي نما فر ملي توكو ارتقا ما يحن درفتما ارتقا درفتما قبر جيا أما اللي تلمف فارا تيغا دوبرتو تجيا أما اللي جولي دائما خصد فاراتي أفرفان قبصتا دابري مريد دابري نما هنگا خارت واجبا متجي أبي داود تو دي سجيا جيدوبا اللهم صل على محمد حديث أنا هندقين تاريخ المشهاب سنغرتي ارجما رب الران دغني بري حديثني منقطع ايچو منقطع يعني حديثني مكنا هم منقطع انقطاع ايچو ها حاكم باسجرا بري روايات طارق المذكور طارق دبتما تخن مره وفين قلت انا بموسى ابا موسى قلت صاحب تجران رسول انت كي خرخنان حديث متصل قريج درا منقطع انه اتصال شوف ده مخنان ها خنا جلا فيدي وعن ابن عمر رضي الله عنه هاي عبد الله المعمر الراهي رب الرجالة إسان الراهي جدوبا قال رسول الله اللهم صل على محمد ارجمان الله نجي ليس على مسافر بمنعه حنتان نما خرا دي مرت غتغا جمان درقم ماران الرنجرو بري چمه کرو تيما شنين جنها مملوكة تاكا امرأة لما سبي سدي مريد أفر مسافرة شنين جنة خرابيات لما سريوان اتئدانة غنا دفتين سياري يرتيرو سنغنا دفتان ديسي شنانو بيتامي شنانو يچون باتيفتو طرفاتي بيخ شنانو go gammoojjii ta'uudhaaf shanaan jedhu namni beeka namni ka gammoojjii kun akka baddaa ta'e jira baramma فوائد دين رقم eessan jechu malee amma ka gammoojjii ta'ee numa haala mijjeefatee kara tokkoon jaartii takka magaalaa keessa qaba takka bakka gaalaa achi takka ooyiruu qaba takka bakka tiifattu qaba kun magaalaa yoo beeka gaafa as jiru ni sagada gaafa achi dhaqe qofa haa bakka shanaanoo sana yoo qabate bakkummaan shanaanoo sunu walirra wayyaa beekimaas shanaanoon dasaa fuutee yeroo hunda yaatuuf ituun addammaas shanaanoo ooyiruu godhattee teessu san irraa addamma sun ta ooyiruu godhattee mana asii gad dhaabbatee haadha mana asii qaba asii gartee gama asii ooyiruu horii tiifata asii ooyiruu qaba kun ammanuma taa'u bar ganda ta'e kun shanaanoo olii gad fuutee dasaa fuutee bakka roobnittiif jee deemtu jechuudha bakka muuni biriqe bakka aleentaan jiru aleentaa beektaati bakka aleentaan jiru achi yaate jechuudha muunni naannoo sanii aleentaan jira jedhanii gaafatanii aleentaa san keessa muka mayree tole mayra akka ta'e biriq jee xiqqishoo bakka biriqii bira ol kutee qajeellotti nyaatu gaalli horiin re'een achi deema ammas hogguu gaalichi irraa dheedee hanguma xiqqa fixaa bara ammas bakka biraa hogguu roobee kutee inni dasaasaa maratee barkoo lamaa sadi kan dhaabeetuma dasaarra kaa'aadha hogguu hawoo lat godheetuma gaala rafee kana shanaanoon akkasii zallaanee jedhiin zallaanee jechuun tiifattuu xarafaati zallaanee irra jiru ammas zallaanee irra hin jiru bakka takkan taa'u waan ta'eef arraas jira burgooro gabaasan jira iftaan ammas akkana deebi walumaa gad deemi sani wajji meeqa dhaqa imma shan jaha dhaqa kaa jahan keenya beek imma akkas طارق بن الشهاب وتم تنا ابن عبد الشمس الأحمسي خجان البجلي الكوفي بجلي كوفي ده أدرك الجاهلية سنجي كم نمتشو طارق إن كنت الجاهلية ركبت جرا وراء النبي صلى الله عليه وسلم وهو رجل وتم إني حال رجلته ولكنه رسولها ركبوا مال رسولها أركوا مال لم يسمع منه شيئا جمه فيكون حديثه مرسل صحابي ومراسيل الصحابة حجة بليس مرسل صحابات مرسل صحابة حجة بل حكى غير واحد إجماع تم أهل العلم على ذلك حجة جنة دين رسول أركير رقوا باتوس
لأنه إنما يرسل وتم عن صحابة حديث مرسل قول صحابة الرأي أكوان في رسول أرجعت وقت رسول أرجعت وقت هاي مملة إدوخنا صحابة برجلاته وقد أخرج الإمام أحمد قد من تنا بسنده عن قيس بن مسلم هاي قال سمعت طارق بن شهاب يقول رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وغزوت في خلافة أبي بكر رسول الله يجانرك موتم أبا بكر خيس جهاد الليدين وعمر بدأ وأربعين جهاد أفرتمي في واه أو بدأ أكناجين بدأ وأربعين وغزوت في خلافة أبي بكر وعمر بدأ وأربعين أو بدأ وثلاثين كسي بدأ وأربعين أو بدأ وثلاثين من بين غزوة وسرية دولا جيشي هدو وجين دولا نيفي دولا هم نفرقات وجين دولا إدو دولا أفرتمي في تكا صدمي في وهي الرسول أبا بكر توجي كسي زمان أبا بكر خيسا دولا هنغنان ديمي تاريخ نابر وسنده حسن سنة حديثة مات سنة 82 دوئي جنهم هايا أما حديث تاريخ فقد أخرج أبو داود ما جيغي أربون بدأ بقى بدأ إذن بدأ سلال نها ونما قلت لي سندري باسه بدأ يجوم بره لكو صدير رانغ سغلي تكاو أكاس توهنا جن خوني بان سلكون كبو أما حديث طارق فأخرج أبو داود في أبواب الجمعة باب الجمعة الملوك المرأة من طريقة تم هريم خرا هريم الرا إبراهيم بن محمد بن وتم منتشر قيس بن مسلم الرا طارق بن شهاب الرا عن النبي به مرفوعا قال أبو داود عقبه طارق بن شهاب قد رأى النبي صلى الله عليه وسلم ولم يسمع منه شأن رسول الله وغرضه بذلك بيان أن الحديث مرسل لأنه مرسل صحابي مرسل صحاباتي وهو حجة عند الجمهور جمهور بلا تدين حجة على مرسل صحاباتي وتكلم ركعتين جهناج لفظي لم يسمع طارق من النبي يتخنا رام باركين يجوب دمار خنا الله تيم باركين بقوا بعضو أكنوات تدين فيها كبيتان رسول أركي جرانته مرسل صحاباتي وانته مرسل صحاباتي حجة عند الجمهور جمهور يكون الردو لما يتماس تمام وغرض الحافظ من ذكر رواية الحاكم بيان أن الرسالة قد اندفع وصار الحديث موصولا جتشورا في خراب موسى دبتت خرات طارق المذكور أنا بموسى وجوجو هم بارقنا حديث موصولة برواية الحديث من طريق هريم بن سفيان عن إبراهيم بن محمد بن منتشر قيس طارق بن شابر أنا بموسى على شاري عن النبي بمثله وقال الحاكم هذا حديث سيء على شرط الشيخين واتفقا تم جميعا على الاحتجاج بهريم بخاري مسلم نمت خلاص سند هريمي دي مجلال خلاص كونفيديتي ابا موسى كلام قالوا سن قيس مسلم الرا خندم سن كرا هريم بن سفيان ابراهيم بن محمد بن منتشرين قيس بن مسلمين طارق بن شهاب سند ابي خما هريم الران ديمه خلاص ان دفه طارق المشهابين عن ابي موسى الاشعري عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله جاء حاكم أمو هذا حديث سيون جيني أمو حديث خرا هريمي تندمو خنا هريمي ركون كبو هريمي خنا بخاري مسلم جيفتني ولم يخرجاه حديث ولكن هذا الإسناد ضعيف نمسيه لأن أبا داود فقد رواه عن إبراهيم من دون ذكر أبي موسى أمس أبي داود قال إبراهيم ودو أبا موسى دبتين في دفع الاختلاف على إبراهيم أكناجي ولهذا قال البيهقي هذا هو المحفوظ مرسل وهو تم مرسل جيد وله تم شواهد ذكرناها في السنن هذه شواهد قبا دبنا كانوا جرى خنا ردك أم ما يرنجر ونتكلم يو صلاة نتاف يو صلاة نتاف يدرك أم ما يرنجر قبل يو صلاة تافي نتاف دبرتون يو صلاة تافي نتاف مريض يو فوراني تجهزني صلاة تافي كما صحابون نقطة أبي سيد الخدرين فانا قصد نما فونات صحابان نتفون نما ركبوا في الناس في درر رخينا خيس صلاة جمال يفتنجيكم نمني صلاة جمال يسو منافق فرقي يجي برو غافخان أبي سيد الخدرين نمني صلاة جمال يسو
فورقية صلاة جمر ونفو إلا رجل منافق جيج مغموس في النفاق عليه جاء دبي لفخاية جلس عليه دي كم ها سنة رسول الله ابن جلتن أنا جبر أكيد دبي تكلا فخاية أبي سيدي من أمن سنسي أكيد نفقاتها كم ما جد شيئا ما جد فقاتها خان ديمون انتا دوكم ها مات لو تركتم سنة نبيكم لضللتم نما زمن رسول الله افقر جرة صلاة جمر خنمنا إلا منافق جيتم جاء وفي نما فوني في الناس في أسكين خجيسا أنا كاي هذا تمو أبي سيد الخدري تياد عبد الله المسعود تكاو ما لما كان خيس أبو عبد الله المسعودي جرس لما كان خيس أبو بربادا ما جت الأرش الأرش ولا الأرش خبرته ها إيه أقول أنا بتيار نبي رفيعتي أنا ربو سزلاي ها هراشة ولا تنامني أدب أسامي उसे तो बचा जाएगा कब हैं इन मसूदी वा मसूदी में इन मसूदी है खुन रहा था हाँ मसूदी यार खनाफूगा जर्रे खुन यम्मा का जुम्मर रायो आफन हुमाती मिति योमो सलातनों ने था जोलें उफ्ते सलात था वे ने था दुरानो दिल का मुम्मा रंजिरू यो सलात जोले नहीं बर्रामी जोलें बल्लगन यो इबादत होते हैं अंगल माऊफी يا دي لافت ده في أدلة لا قد كذا أدلة لهذا ويا ده لهذا حج نيجي ولا كأجرني لهذا دائما كتير فوتي أقول كابان تافت أمو حج برا الرجال تملي حج سن نقل مويتي فير كم حج الإسلام حج غنا قدنا غافا قدنا بلغه إيران كوفي تملي والناس نقلما وخلال لبنان यो खैरी दे लगे जो लेंते थे कौन निकल माओ यो शरीर दे लगे वो इरत निकल माओ हाँ या खूंका ना हदीनी फैया ने गागरा सनी कनबिरा खुन्ना फैया नन वगैरह दुआते मनाब देते मिंदी गिरते रिवायत लाके बयान और निसार करते का इंतफा मुसलमान देवी तेने कनबिरा खुन्ने لكن هذا الاسناد ضعيف لان ابا داود ولهذا قال بك هذا هو المحفوظ جه وعلى هذا فالحديث صحيح البخاري بالله وعلى هذا فالحديث صحيح صححه الحافظ ابن حجر ولا يضر ارساله خنا رغبه تمات مرسل ما صار ركبت لانه مرسل صحابي وطارق بن شاب من مر النبي صلى الله عليه وسلم نم رسول اركه وان لم يسمع منه الرائل له هرغو باطو ولحديثه شواهد تؤيده حديث ساتي فرقاله هدو جرا خيسا غرغرتو هو تبدو خدي غرتو كما ذكر البيهقي ولكنها ضعيفة نسين أمو الله تبلي ولي غورتي تو ما مرسل صحابات إنه ولي غورت ما زيق غونيچو حديث جبارا واما حديث من عمر وذكر الطبراني خلما عمر كن ليس على مسافر جمعة كجوخن خنوته فقد أخرج الطبراني باسجر أوسط خيسا طريق عبد الله بن نافع الرابع أباس الرا عن ابن عمر الرابه مرفوعا وهذا إسناد ضعيف جدا كنيس مسافر أخو لدو في عبد الله بن نافع قال البخاري وأبو وتم حاتم بن حبان منكر الحديث جاء وقال البخاري مرة يخالف في حديثه جاء وقال النسائي متروك الحديث جاء وقال في موضع آخر ليس بثقة جاء وقد خالف الثقات في أتم هذا الحديث قال جون قال بحقيقة السيء أنه أتم موقوف على ابن عمر ثم فتوى عبد الله المؤمر جتشوتو بريدات مسافرات فتوى عبد الله تي حديث رجع على أن الجمعة حق لازم على كل مسلم وأن تؤدى تم جماعة لا إفرادا ويستثنى من هذا الوجوب هؤلاء المذكورين في الحديثين فليس عليهم جمعة إلا إن حضروها فصلوا مع الناس يقولوا فانقفا بقى في أجزاتهم وليس عليهم قد صلاة الظهر قافا سجدا جمعة سجدا قافا دبرتون جمعة سجد زورين سجد درانا را واجبا متي واجبا تاني سجدته زورين سجد جولل سجدمت
شنان لنا قسمت قبل لنا قسمت مسافر لنا قسمت فالأول المملوك وهو الرقيق فلا تجب عليه جهنم قبله جمعة لهذا الحديث ولأنه محبوس على خدمة سيدي خدمة سيدي أكد مخافر أخربه مخافر أخربه جرابه وهذا هو مذهب الجمهور وهو مذهب قتم عند الحنابلة لكن تعليل قتم هذا في نظر لأن قتم حق الله تعالى مقدم أقام سيدة يتش جمعة ديسا حق ربي در فما يماس أو بيداتي كم حق ربي توقع سيدة در فما ولا طاعة لمخلوق في معصية الخالق ينبو مجدبه معصية خالق أخيست والقول الثاني أن الجمعة تلزم وتل مملوكا لأنه داخل في عموم وتم قوله تعالى فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع جنة جبما والحديث وتل وارد في إسقاطها عنه لا تقوم بحجة راخم سبحانه حجة تقول أمتها وإذ ذلك عموم قوله تعالى رواه الجمعة يتي واجب جمعة ديمون درقما على كل محتلمية شوف أنا ما بلغ غيرها قام جمعة ديمون فنيورية وهذا قول الظاهرية ظاهريون نحن جنجي كبمس ولذلك أحمد واختاره وتم الشيخ عبد الرحمن السعدي والقول الثالث أن الجمعة تجب على المملوك إلا إن منعه سيده يو سيدني دور كمالي جلال هيما سيداتي وجه ولدتي العلاج فإن أذن له فذاك وإن منعه أسم سيده يو سيدني قبر دور كي سيدات دلاوة وسقط الوجوب عن المملوك سيدني دلاوة واجب ما قبر شرابوت إنن وهذا قال به يتم طائفة وهو رواية ثالثة عن الإمام أحمد وهذا القول هو الأقرب جيكم خنا بريدة يو سيدني دورك راخفت يو سيدني دورك وبعدين ما هيما في النيل سو اتقافة قال يتم الشيخ الإسلام تيمية وجوبها على العبد يتم قوي إما مطلقا جواب قبر شرط وإما إذا أذن له سيده لأن حال الرقيق حال الشخص الضعيف المملوك لا يمكن أن يذهب ديمون دنته سيدة قافتم عليه خوني كنا خوني كنا قا سيدة دورك وليس في الدين من حرج غير كتبر وأما الأجير نمني الخولي سيجرقو وتلا خير سيدة لك كبومو ورتورا أبانو تلانديس وبيداتي كم فيجب عليه حضور الجمعة درقمة لأن وقت الصلاة مستثنى يرون صلاة يرو سيدني أبان سراتنيا أبان دكانا أبان أوتيلا أبان دوان تكلر رانك بيروسي مستثنى من زمن الأجرة زمن الأجرة خيست لكامو خن زمن الأجرة وليس للمستأجر أن يمنعه أبان دلائي فتوزن دوركون دنده جيكم واستثنى من ذلك الحارس آية ورديان مو خيسا بابنا دلائي دو ورديان داتون دلائي دو ورديان دابتون ومن في حكمه ممن يخشى على حراسته من الدعاء أو الاعتداء فهذا يعذر بترك الجمعة والجماعة أشرا أبتا وهي إقامهم والثاني المرات فليس يتم عليها جمعة ناس دبر الرخنا والثالث الصبي وهو من دون البلوغ من الذكور ينجي فلا تجب عليه خيرات مغنيس والرابع المريض وهو من اعتلت سياته نما قلتك أمان تنحالا يبدأ صلاة الرحم بسنسي بكمينا فلا تجب عليه الجمعة خناس خنقاسي قبلنا حافظ نواجر وفي تذكير أمر الجماعات وفي حديث المسعود ولقد كان الرجل جرى واي جمارا يؤتى دبره متناسا يؤتى به يهاد وتي بين الرجلين حتى يقام في الصف فإذا كان هذا في صلاة الجماعات فالجمعة أولى بذلك صلاة جماعة كست مريض خفدا جمعة من باب أولى لإذا شأنها والخامس المسافر فليس عليه إقامة جمعة كنيس الدين الله لا فاتوا إرد الإقامة لأن من شرطها الإقامة لار شرطين نما جمعة نما إقامة رجل خطاو ولأن النبي كان يسافر هو وأصحابه ولم يصلي بهم وتم جمعة الرسول خرا ديرا ديمه جرا فاطمة كاتين ديمه أمة صحابة جمعة سكن يدوهن أدلة يدوه بنار أمنا قويا سكلي خديمة سن يدوهن جمعة دبر هون دبر جمعة رخوت جرا إن سكن جتان وافق يوم وتم أن عرفة في حجة الوداع غافا رفا يوم الجمعة فصلى بهم الظهر والعصر هو غافا رفا زوري في عصر سكتين
جمعا ولم يصلي الجمعة. وكذا خلفاء الراشدون كانوا يسافرون في الحج وغيره ولم يصلي يتم أحد منهم الجمعة في سفر خنق الله. وهذا إجماع مع السنة الثابتة فيه فلا يسوء وتم مخالفته. وذهب ابن حزم إلى وجوب الجمعة على المسافر حجو كنا دبينا كما جبيسها مسافر الجمعة واجب حجوخن إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فسوى إلى ذكر الله فقبته وطعنها يتم في الاجتماع يتم المنقول في ذلك أجل في الإجماع المنقول. مسافرة يوم مسافرين ورجما سلاسل مسافرة يوم مسافر ديما في طريقه فهذا لا يلزمه أن يقف ويصلي الجمعة أبته جمعة صلاة إشارة جروج ودي مجرات لأن السائل يأخذ حكم المسافر من كل وجه ولأن المسافر لو حضر الجمعة يلف لتخلف رفقتها فيه ولأنه بحضورها يحتاج إلى دخول البلد وانتظار الإمام فيلحق بذلك مشقة ومشقة سقبت تريد مجي. أما إن كان المسافر نازلا يقوم بتيتها يسمع اللغة جرا لما تقوى سجرا جيتهم سيدر الأرى فيها سمطا أسين فين لك وسيتها اللغة جمع من خلي يقطع زاني كل تقول خطبة وأمبرات وسيتها هاو جرار فلا ظهر أن الجمعة تلزمه إنك جمعة تلزمتي إذا سمع النداء لعموم قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فسووا إلى ذكر الله وذروا البيع قبل النتيجة. الجمعة وتمت على كل من سمع النداء واجب حديث مرفوع. خلبرات من سمع النداء ثم لم يجب نمي اللبي لقيته خندوفين من غير عذر فلا صلاة له جمعة صلاة عنته. والظاهر أن السفر ليس بعذر سفر عذر رامت سفر أدقون لا لايك سفرك بديم سرجر وديم سرجر واجسا سرت وبناها. إذا أقام المسافر في بلد تقام فيها تم الجمعة لأن ذلك سنة أن الصحابة الذين يتم كانوا يفدون على النبي ويدركون الجمعة كانوا يصلونها مع النبي وللرسول فقر التلفاء والجمعة سقطاجي